السلام عليكم، كل سنة وأنتم طيبين ورمضان كريم. إن شاء الله النهارده هنعمل مع بعض المدلعة بطريقة سهلة وبسيطة جدًا بدون فرن، هتطلع معاكِ طعمها روعة، ميكس الكنافة مع البسبوسة والكراميل، حاجة كده طعمها خيال. يالّا بينا نشوف الخطوات مع بعض، بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تصلّوا على النبي صلى الله عليه وسلم، وما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو. يالّا بينا على طول نشوف الطريقة. أول حاجة معايا ربع كيلو من الكنافة المتجمدة، بابدأ أفرُكها بين إيديّا لقطع صغيرة زي ما أنتم شايفين معايا كده. التجميد بيخلّيها تتفرك معاكِ بكل سهولة. أو ممكن تقطّعيها بالسكينة، الأسهل ليكِ اعمليه. وكمان لو كانت طرية ممكن تبدئي تقصّيها بالمقص، أو تخلّيها في الفريزر ساعتين وتبدئي تعمليها. بعد كده هابدأ أحمّرها في معلقتين كبار من السمنة، طبعًا يُفضّل السمنة البلدي بتدّي طعم حلو جدًا. أنا هابدأ أحمّرها على البوتاجاز، وطبعًا في طريقة تانية اللي هي تكون في الفرن. بتبدئي تحطّي نفس المكونات وتولّعي الشواية كل شوية تقلّبي فيها لحد ما توصل معاكِ للون دهبي حلو. اختاري الطريقة اللي تحبيها. أنا هنا هاحمّرها على نار هادية لحد ما تاخد لون دهبي مع التقليب المستمر. خلّيها على نار هادية عشان خاطر ما تتلسعش منِّك ولا تتحرق، لحد ما خلاص تاخد معاكِ اللون الحلو ده. بعد كده هابدأ أفضّيها على طول في أي طبق عشان ما تاخدش معايا لون زيادة. وبعد ما تبرد خالص هابدأ أضيف عليها حوالي 3 أو 4 معالق من الشربات. شربات يكون تقيل وبارد، اللي هو شربات الكنافة العادي. وهابدأ أقلّبهم مع بعض كويس جدًا. بعدين هنركنهم على جنب وتعالوا بينا نحضّر الكراميل. نُص كوباية من السكر هابدأ أرفعها على نار هادية علشان خاطر السكر ما يتلسعش منّي أو يبدأ يتحرق. في المرحلة دي أنا ما باقلّبش خالص لحد ما السكر يبدأ يتكرمل زي ما أنتم شايفين معايا كده. بابدأ أقلّب بمعلقة سيليكون، بلاش معلقة معدن عشان خاطر الكراميل يضبط معاكِ. وزي ما أنتِ شايفة معايا كده بابدأ أقلّب الكراميل مع بعضه لحد ما السكر يدوب خالص، ما يكونش فيه أي حبيبات. بعد ما اتأكدت إن السكر داب كويس جدًا، وما عادش فيه أي حبيبات وخَد لون دهبي حلو، بابدأ أضيف عليه نُص كوباية من المَيّة السخنة. يُفضّل المَيّة تكون سخنة بلاش مَيّة باردة عشان خاطر الكراميل ما يقفش معاكِ جامد ويبدأ يعمل تكتلات كبيرة بتبقى صعب شوية إنها تدوب. فبتضيفي نُص كوباية من المَيّة السخنة تكون سخنة جدًا. وبعد كده بابدأ أقلّبهم مع بعض كويس جدًا لحد ما يدوبوا مع بعض وأتأكد إن السكر داب كويس جدًا في المَيّة. بعد ما اتأكدت كويس إن السكر داب وما عادش فيه أي تكتلات واختلط كويس جدًا بالمَيّة، بيكون معايا نُص كوباية من اللبن يكون سخن جدًا، بادوّب فيه معلقة كبيرة من النشا تكون ممسوحة، بادوّبهم كويس جدًا مع بعض. وبعد كده بابدأ أضيفهم على الكراميل زي ما أنتم شايفين معايا كده. وابدأ أقلّبهم مع بعض كويس جدًا، وافضل أقلّب لحد ما الخليط يتقل معايا. وبعد ما الخليط تقل معايا هابدأ أضيف معلقة كبيرة من الزبدة تكون بدرجة حرارة المطبخ زي ما أنتم شايفين كده، وهافضل أقلّب لحد ما الزبدة تدوب كويس جدًا مع الكراميل. بعد ما اتأكدت إن الزبدة دابت كويس جدًا مع خليط الكراميل، هابدأ أسيبه يغلي غلوتين كده زي ما أنتم شايفين كده، يطلّع فقاقيع ويغلي غلوتين، وهارفعه من على النار واسيبه لحد ما يهدى ويبرد خالص. بعد كده تعالوا بينا نحضّر الكريم شانتيه. معايا نُص كوباية من الكريم شانتيه الخام، عليهم معلقتين كبار من السكر البودر. وطبعًا السكر نسبي ممكن يزيد أو يقل على حسب ذوقِك. هاقلّبهم كويس جدًا مع بعض وهابدأ أضربهم بالمضرب الكهربائي. هابدأ أنزل عليهم بمَيّة متلجة، مَيّة تكون فيها قطع من التلج، وهانزل عليهم بالتدريج لحد ما يبدأ الكريم شانتيه يبدأ ينفش معايا ويزيد حجمه. أنا هنا خدت معايا حوالي كوباية إلا ربع من مَيّة متلجة. طبعًا أنتِ بتضيفي بالتدريج وتشوفي لحد ما توصلي لقوام الكريم شانتيه المضبوط، لإنه ممكن يزيد أو يقل على حسب نوع الكريم شانتيه بتاعِك. بعد كده هنبدأ نرتّب الطبقات زي ما أنتم شايفين معايا كده. أول طبقة بتكون طبقة الكنافة، بابدأ أضيفها في الأطباق اللي معايا زي ما أنتم شايفين كده. طبعًا ممكن تستخدمي أطباق أو كوبايات المتوفر عندِك. بعد كده بابدأ أضغطها كويس جدًا وأسويها. وطبعًا كمان ممكن تعمليها في صينية بايركس المتوفر عندِك أو اللي بتحبيه اعملي بيه. بعد ما اتأكدت إن خلاص الكنافة اتضغطت كويس وبقت متساوية، هابدأ أضيف طبقة صغيرة من الكريم شانتيه. ليه باقول طبقة صغيرة من الكريم شانتيه؟ يُفضّل إنِّك ما تضيفيش طبقة كبيرة من الكريم شانتيه عشان خاطر ما يضيّعش طعم الطبقات معاكِ. كل ما كانت طبقة الكريم شانتيه طبقة صغيرة، كل ما هتحسّي بطعم الطبقات كلّها مع بعض. بعد كده بابدأ أفرد طبقة الكريم شانتيه كويس جدًا وأسويها. بابِل المعلقة اللي معايا مَيّة سخنة وأبدأ أفرد بيها، بتتفرد معايا بكل سهولة. بعد كده الطبقة اللي هاحطها بعد كده هي طبقة البسبوسة. عندِك بقى بواقي بسبوسة، أي بواقي من صينية البسبوسة اللي أنتِ عاملاها، هتبدئي تجيبيها وتفرفتيها بالشوكة كده، تعمليها لقطع صغيرة وتهرسيها بالشوكة زي ما أنتِ شايفة معايا كده. وأبدأ أضيف طبقة من البسبوسة، وأبدأ أفردها في كل الأطباق. باحط طبقة كويسة كده من البسبوسة عشان خاطر طعمها يبان. وأبدأ أسويها زي ما أنتم شايفين معايا كده، باضغطها وأسويها.
وطبعًا إحنا عملنا مع بعض طريقة سهلة جدًا للبسبوسة موجودة على القناة، تقدري ترجعي لها لو عاوزة. وبعد ما فردت خلاص طبقة البسبوسة معايا في كل الأطباق، هابدأ أفرد طبقة رفيّعة من الكريم شانتيه زي ما قُلنا، عشان خاطر ما تضيّعش معايا طعم الطبقات مع بعضها. وزي ما قُلنا هابدأ أبِل المعلقة مَيّة سخنة، وهابدأ أفرد طبقة الكريم شانتيه هتتفرد معايا بكل سهولة. وبعد ما فردت طبقة الكريم شانتيه كويس جدًا وسويتها كويس جدًا، هابدأ أضيف الطبقة الأخيرة وهي طبقة الكراميل معايا بعد ما بردت. أنا هنا بس معلش الكاميرا كانت فصلت منّي، أنا ما ضفتش غير طبقة الكراميل وسويتها على الأطباق زي ما أنتم شايفين معايا كده. بتضيفي جزء من صوص الكراميل على كل طبق، وتبدئي تحرّكي الطبق يمين وشمال لحد ما يتفرد معاكِ صوص الكراميل بكل سهولة، أو ممكن كمان تفرديه بالمعلقة زي ما أنتِ عاوزة. بعد كده باخد معلقة كبيرة من الكريم شانتيه واخففها بمَيّة، يعني باضربها كمان بمعلقة كبيرة من المَيّة. بعد كده باضيفها في كيس تلاجة، وبعد كده بابدأ أعمل خطوط عشوائية زي ما أنتم شايفين معايا كده. وآخر خطوة باجيب عصاية من عصاية الشيش طاووق وأبدأ أعمل بيها خطوط رايح جاي كده. بيدّيني الشكل اللي أنتم شايفينه معايا ده. وممكن كمان تستخدمي صوص الشوكولاتة وتعملي بيه نفس الشكل، هيطلع معاكِ برضه بشكل جميل جدًا. بعد كده هادخّلها التلاجة حوالي ساعتين لحد ما الطبقات تبدأ تتماسك، وكمان الطبقات تشرب من بعضها أكتر، وتدّيني في الآخر طعم أحلى. بجد من أحلى وأسهل الطرق اللي تقدري تعملي بيها المدلعة، بجد جميلة جدًا وخفيفة ومن غير تعب ولا مجهود، وبجد مش هتحسي إنها تقيلة خالص. بجد الطريقة دي مخلّياها طعمها خفيف جدًا، وميكس البسبوسة مع الكنافة مع الكريمة والكراميل، بجد طعم كده في الخيال، طعم حلو جدًا. إن شاء الله تعملوها وتعجبكم، وما تنسوش اللايك على الفيديو، ولو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.